جونجو ليبيا. طبعا يا اخواننا ديل اكتر جونجو في العالم، عملوا حاجات لا بتتوصف ولا بتتعرف. يا زول. والله صحيح، ديل اكتر ناس عملوا حاجات لا بتتوصف ولا بتتعرف. انا خايته ما عرفتها، الناس ديل الفكرة دي ذاته اللي اداها لهم منو؟ انت عارف الجونجو ديل قاعدين جوا البيت كده، دوم ناس الشرطة ولا ناس شنو ما عارف، عباس ولا، المهم ناس الشرطه. يتخيل معي انه الجونجو ديل كلهم زول طلع بالباب ولا بالحيطه ما في. والله صحيح. عديل، لا بالباب لا بالحيطه. دار تعرف الجونجو ديل طلعوا بوين؟ عليك دينك وايمانك ركز معي وكشف للجونجو ديل طلعوا بوين. شايف طلعوا بوين؟ شايفهم؟ شايفهم؟ شايف الناس دي طلعوا بوين؟ رايك شنو عليك دينك في الناس دي؟ يا اخي ديل ناس انا قبل كده ما لاقوني ذاته. انا الشيء المحيرني انه يا جونجو ليبيا، انتوا في ليبيا اصلا تعبانين كده ليه؟ شنو يعني؟ على ياتو اساس؟ والله في ليبيا ده نصيحة لكم، يعني في ليبيا كان كنت دار تبقى زول كويس ما بتبقى زول. والله صحيح. لو كنت دار تبقى زول تصرف على البيت ما بتقدر. لو كنت دار تبقى زول تصرف على نفسك برضو ما بتقدر، ما بتكفي لنفسك. لو كنت دار تعمل منه مستقبل ما بيبقى. انت فاهم كلامي؟ الشغل ده في ليبيا ما بيبقى في ليبيا. فعشان كده ما تتعبوا نفوسكم كده بالحاجات الزي دي. وآين ديل كمان إهانة ما بعديها إهانة. يعني هسي عليك الله ده شنو ده؟ ده كله لشنو وعشان شنو ذاته أصلا؟ يعني الإهانة دي لشنو وعشان شنو؟ أين الناس ديل؟ شايف الناس ديل؟ الناس ديل جو ديل كمان قبضون جو البيت. ديل ما لقوا طريقة، ديل قبضون جو البيت. أنا غايته ما عارف، لكن والله عليك عين اللي كشف للزول ده. شايفين الزول ده يا اخوانا؟ الزول ده ماشي حفيان، شايف؟ شايفين حفيان، قبضوهم حفيانين، يعني نايمين في السراير، نايمين وين، المهم قبضوهم حفيانين. شايف الناس ديل قابضينهم حفيانين وما عارف كيف انا غايته ما عارف، لكن ما انا ليبيا دي ما البلد اللي بيتعبوا لها التعب ده يا اخوانا، بصراحة كده. يعني ليبيا ما البلد اللي بيتعبوا لها التعب ده. انا شايف احسن انه الناس تلملم بقجة وتتخارج من الدولة اللي اسمها ليبيا دي. والله صحيح. والله ما هو لو داير مستقبل ما بيبقى، لو داير اي شيء في البلد ديك ما بيبقى. عشان كده احسن حاجة انك تلملم بقجك يا مان وتتخارج من البلد دي. والله صحيح، ما بلد كده يعني بتاعت عمار وكده وانت ترجع منها عشان تقول داير تعمل حاجة، ما بيبقى في البلد داك يا مان. عشان كده لملم بقجك يا اصلي، ابقى مارق.